يجيك مدرس يقول لك انت بالعيش لك تاريخ، تاريخ، هذا تاريخ، business، شغل، job، فتح شركة وطور نفسه من وراء العلج. فهي هاي سالفة العلج والتمعلج والتمضق والتمطق. صحيح، عود ليش الاسد ملك الغابة مع العلم الفيل اكبر، التمساح يخوف اكثر، او النمر؟ ايش معنى بالذات الاسد يسموه ملك الغابة؟ شوفوا، اول شغله لازم تعرفوها انه الاسد اول ما رب العالمين خلقه، من بداية الخليقة لحد هاي اللحظه، هو ما خايف، يعني الحيوان الوحيد اللي ما عنده حاسه الخوف او الشعور بالخوف. ثانيا، ما عنده مكان يختل بيه، اي مكان يعجبه يقعد بيه، خاوه. ثالثا، يعتبر حيوان كسول مثلي، يعني ماني كسول، اسد اني، اسد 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 اسد. يعتبر حيوان كسول، يعني نادرا ما يروح يصيد بنفسه، يدز اللبوات او مرته اللبوه تروح تصيد له وتجيب له الاكل، وما تاكل منه، لا ما تاكل، تنتظره هو ياكل ويبقي لها نمانم، هي تقعد تاكل.